Donc bonjour à tout le monde, معكم لودي عبد الرحيم بروف دو جيستيون ان شاء الله كما وعدتكم اليوم اول حصه ديال ميكرو ايكونومي بور اس ان. دونك دو شابيتر اللي غنشوفو ان شاء الله هو الشابيتر ديال كونسوماتور وعندنا شابيتر 2 غيكون بروديكتور. دونك غنبداو بروميي شابيتر هو الشابيتر ديال كونسوماتور، نشوفو شنو هما لي بروبليم ديال كونسوماتور، شنو العوائق اللي كتلقى كونسوماتور ما يمشي يتصور ما يمشي للمارشي. دونك نوطيو هادشي هذا. دونك شنو هما لي بروبليم ديال الكونسوماتور؟ دونك كونسوماتور نقراو لي بروبليم دو كونسوماتور. دونك الكونسوماتور شنو العوائق ديال الكونسوماتور؟ دونك عندي ثلاثة حوايج. أول حاجة لو شوا، غيمشي للسوق شنو يختار، واش بين هذا أولا هذا، شكون كيعجبو هذا أولا هذا. دونك عندو البريفيرونس على لو شوا، شوا دو لا بريفيرونس الاختيار. كنرمزولو باني. دونك كيمشي يختار. دونك حنا ملي كنجيو نختار كنختارو اونطخ شوز، إما هادي أولا هادي عجبتني على هادي عجبتني على هادي. دونك كنختار واحد باني دو برودوي، إما إكس 1 ولا إكس 2 ولا تاني إكس إيكال. ثاني حاجة لوتيليتي توتال، سيتادير لا ساتيسفاكسيون، هاد الحوايج اللي يشريهم واش يحققولو الرغبة ديالو ولا ما يحققولوش الرغبة ديالو. دونك لوتيليتي توتال سيتادير لا ساتيسفاكسيون كنرمزولو لوتيليتي توتال اون فونكسيون هاد دو برودوي من اكس و يكغيك. لوتيليتي توتال اون فونكسيون دو اكس و يكغيك. لو شوا ديال بريفيرونس، بريفيرونس اكس ولا يكغيك. ثالث حاجه العائق المالي، لو بيدجي غوفوني. دو تروازيام بروبليم عنده هو مشكل ديال غوفوني. عندك 100 درهم، شحال هادشي ديال اكس وشحال هادشي ديال يكغيك. دونك كنرمزولو اخ. اش كيساوي اخ؟ هو لو بري، الثمن ديال اكس فوا اكس، يعني شحال نشري من اكس. إذا كان إكس بجوج دراهم لو بري جوج دراهم شحال نشري من إكس، زائد لو بري الثاني ديال إيكغيك شحال نشري من إيكغيك. دونك هذا هو تروا بروبليم ديال الكونسوماتور. عندنا لو شوا دو لا بريفيرونس، ستادير لو باني إكس إيكغيك، الاختيار شنو يختار. هاد الاختيار ديالو واش يحققلو الرغبة ديالو، وهذا باش يحقق الرغبة ديالو واش هاد البيدجي اللي عندو الغوفوني واش كافي باش يحققلو هادشي هذا. دونك فو نوتي سا. دونك قلنا لو شوا، قلنا لي بروبليم ديال الكونسوماتور، قلنا بريفيرونس يعني الشوا ديال باني، لوتيليتي توتال قلنا لو غوفوني. دونك سي كوا لوتيليتي توتال؟ دونك خصنا نعرفو سي كوا لوتيليتي توتال. كنرمزولو اي تي اون فونكسيون ديال اكس و ايكغيك. دونك لوتيليتي توتال سي لا ساتيسفاكسيون غلوبال. لا ساتيسفاكسيون سي لا ساتيسفاكسيون global dont bénéficie le consommateur donc là c'est la satisfaction globale dont bénéficie le consommateur à l'occasion de la consommation d'un bien. Donc vous notez le tarif de l'utilité totale. En dessous d'abord la courbe d'indifférence. Donc on a un petit exemple de l'utilité totale. Donc soit la fonction d'utilité suivante, soit la fonction d'utilité suivante. Donc
نوطيو لاتيليتي، لوتيليتي اش كيقولنا عندنا او عطانا كتساوي واحد، و لا فورمول لوتيليتي توتال، l'utilité totale en fonction de x et y كتساوي لنا المعادلة 2 x y، 2 fois x fois y. Donc l'utilité totale فيها جوج ديال x في y. Donc le travail qu'on a travaillé à faire, déterminer l'équation de la courbe d'indifférence. Donc déterminer l'équation, déterminer l'équation de la courbe d'indifférence. ومن بعد قال لك تراسي لا كوب دانديفيرونس، راح نشوفو من بعد نشوفو الدوزيام بارتي باقي مشيناش راح نشوفوها دابا. تراسي لا كوب دانديفيرونس، تراسي لا كوب d'indifférence. Donc نبداو بالكيسيون الاولاني، ديتيرمينو لا كوب، كيفاش كنحسبو ليكواسيون. بعد عنده دوزيام بارتي هي تراسي لا كوب d'indifférence، سي لا كوب d'indifférence. راح نشوفو لا كوب d'indifférence كيفاش كنعملو. فولونتير ليكزارسيس ونصحوه دابا. Donc نصحو الاولاني قالوا لنا في A détermine l'équation de la courbe d'indifférence. Donc l'équation de la courbe d'indifférence. Donc شنو هي l'équation؟ خصنا x en fonction de y ou là ou bien y égale en fonction de x. إما x بدلالة y أو y بدلالة x. شنو عندنا؟ a كيساوي واحد. عندنا l'utilité totale x fois y كتساوي جوج x، ça veut dire a كنعوضوها بواحد، دونك واحد كتساوي لنا جوج فوا x فوا y، كي امبليك نخرجو x بدلالة y. دابا بغينا نعملو مثلا x اش كتساوي لنا x هي واحد على 2 y، واحد على 2 y، أو لا بغينا y بدلالة x هي y كتساوي لنا واحد على 2 x. دونك سوا عندنا جوج، إما x بدلالة y ولا y بدلالة x. Donc, vous notez ça en deux autres chansons. On a donné la courbe d'indifférence. Donc, le x qui est 1 على y ولا y جوج x. Donc, باش نرسمو la courbe d'indifférence خصنا واحد نعطيو قيم من قيم x باش نخرجو y. عندنا واحد الطابلو ديالنا، عندنا واحد 3 ديال لي دوني، عندنا x وعندنا y. إذا عطينا y كيساوي لنا واحد، سي y كيساوي واحد، عندنا x كيساوي لنا واحد على 2 y، سي y كيساوي لنا واحد. دونك شحال تكون كتساوي x؟ x كتساوي لنا واحد على 2 في واحد. شحال واحد على 2 هي 0.5. دونك x كتساوي لنا 0.5. القيمة الأولانية. دونك y قلنا إذا عطانا y كيساوي واحد، الآخر كتساوي لنا 0.5. دونك غنعطيو القيمة الثانية، إذا كانت y كتساوي جوج. دونك عندنا x كتساوي لنا توجور واحد على 2 y، غنعوضو دابا سي y كتساوي لنا جوج. دونك كتحسبو لنا y اش كتساوي لنا y هي واحد على 4، واحد على 4 كتعطينا 0.25. دونك إذا كانت y كتساوي لنا جوج، x إذا كانت سي y كتساوي لنا جوج، إذا x كتساوي لنا واحد على 4، إذا x كتساوي لنا 0.25. دونك نعطيو القيمة الثانية، إذا كانت مثلا y كتساوي لنا كتساوي لنا 5. دابا عندنا x كتساوي لنا واحد على 2 y،
دابا سي إيكغيك كتساوي لنا 5 باش تجينا في كالكول ساهل. دونك إكس كتساوي لنا 1 على 2 في 5 هي 10. 1 على 10 هي 0.1. 0.1. دونك إكس الثالثة كتساوي لنا 0.1. قلنا إذا كانت إيكغيك كتساوي لنا 5 هنا كتساوي لنا 0.1. دونك هو نوطي سا ودابا نرسمو الطابلو ديالنا. دونك فوالا بعد ما لقينا الطابلو عطينا الارقام اكس ولقينا ايكغيك ولا عطينا الارقام ايكغيك ولقينا اكس نرسمو لا كور دان ديفيرونس. كيفاش كيكون هاد لا كور دان ديفيرونس؟ هو كيكون عندنا المنحنى هنا كيكونو لي زيكس وهنا كيكونو لي زيكغيك. هنا باني 1 هنا باني 2. دونك كنقسمو اكس عندنا من 0.1 حتى 0.5. دونك هنا نعملو 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5. دونك 0.25 جيت هنا 0.25 0.1. دونك عندنا 3 الإحداثيات هما هادو. غندوزو لإيكغيك عندنا من 1 حتى 5. عندنا 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. إذا كانت إكس كتساوي 0.5 إيكغيك كتساوي لنا 1. إذا كانت عندنا إكس 0.25 يعني 0.25 كنطلع هنا عم كتلقى مع جوج. فين هي جوج؟ ها جوج. دونك كتلقى هنا. دونك عندنا جوج إحداثيات. عندنا الأولى الثانية باقي الثالثة. إذا كانت إكس كتساوي لنا 0.1 شحال كتساوي لنا إيكغيك؟ 5. دونك 0.1 طلعها 0.5. واش كان مكتشف لا كور ديالي وخصها تجي مقوسة. نطلع من الفوق هيدا. هادي هي الكور ديال ديفيرونس. دونك سيت اون كور ديكرواسون كتكون هو هذا كونفكس عندنا بحال الزلافة مقعرة. كل ما مشينا في اتجاه ديال اكس كل ما الرغبة لو بروميي شوا ديالنا كيتزاد البريفيرونس ديالنا ليه. وهنا طبعا إيكغيك كل ما هودنا كل ما لو دوغري دو بريفيرونس كتهود. واش كيعمل الكونسوماتور هنايا؟ دونك الكونسوماتور سولون لو بيدجي الفلوس اللي عندو فيما جاتنا إحداثيات في أي قناة هنا في هاد لاكو كيحقق لنا نفس درجة الارتياح. كيكون مرتاح فهنايا نفس سواء شرا حيت هو كيشري دو باني اكس و إيكغيك. إذا كان هنايا شرا بزاف ديال اكس بزاف ديال إيكغيك. دونك فما ديبلاصا في هاد لاكو كل ما انه كتحقق له الرغبه ديالو. دونك هاد لاكور دان ديفيرونس راه لو ميم دوغري دو ساتيسفاكسيون. فيما ديبلاصا كيحقق له لو ميم دوغري دو ساتيسفاكسيون. دونك هذا هو لاكور دان ديفيرونس. قلنا لاكور دان ديفيرونس سيت اون كور ديكرواسونت كونفكس مقعره. دونك كل ما مشينا فيغ لي زاكس دو اكس كل ما لو دوغري ساتيسفاكسيون اوغمونت. والعكس ديال إيكغيك كل ما هودنا لو دوغري ديميني. Donc vous notez ça, et ça ce qui concerne la première vidéo de microéconomie. Donc la séance prochaine, nous allons développer les exercices de la courbe d'indifférence, l'utilité totale. Bon courage, comme la communauté Abdrahim.